بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يتكبرات عندما هتوج يا الله سبحانه وتعالى فكاد كهنا باند عندما چنا اهتاچن የኒካህ ፕሮግራም ሙናሰባ በእግረ መንገዳችን ስለ ኒካህ ስለ ዚዋጅ አላህ سبحانه وتعالى በቁርአኑ ምን አክል ቦታ እንደሰጠው እንዲሁም ደግሞ የአላህ መልእክተኛ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በሐዲታቸው የጠቀሷቸው ነገራቶች وكذلك سلف الصالح እነዛ የቀደምቶች ስለ ኒካህ ምን አሉ የሚነውን ነገር አጠር ባለ መልኩ የምንተዋወስበት ነው ኢንሻአላህ። نكاح ولا شك أن نكاح مرغب فيه شرع. በሸሪዓት ኒካህ ወይም ደግሞ ዚዋጅ በጣም ከተገፋፉ ሰዎች ወደዚህ ነገር ከተጣራበት መልካም ነገራቶች ውስጥ አንዱ ነው። ለዚህም ደግሞ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala በተከበረው ቁርአኑ ምን አለ? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بزي القرآن أنقذ الله سبحانه وتعالى نكاح وعندما الزواج من آياته كسو تأمراتك كسو يسمى يمدر بتشنيا فتاري مهونون مدقوميا عندما دم الله سبحانه وتعالى يسمينا يمدر بتشنيا تملاكي وأملاك الله سبحانه وتعالى مهونون كم يدقوموا تأمراتك وسط عنده أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا كراسة يسوزر مستن الله سبحانه وتعالى فتر الله تشيلا كثر لك تأمراتك وسط أدرجوا يسون بتشنيا تملاكينت كم يدقوموا نجاراتك كالله سبحانه وتعالى أدرجينت هيا للنت كم يدقوموا نجاراتك وسط أدرجوا الله سبحانه وتعالى هي ما يونبت مكانيات لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. الزالي ترقاق زند كتلاي فتنة نتبك زند عندهم دمو مالتنا باتك علي ود الزينة ولا الأسفل لاقي نقر كم يوصلوا نقراتوج عند نتاكب زند الله سبحانه وتعالى نفساتنا بزينة قال لي الرقاق زند إهن النقر أدرقلن دنققلن بوستونم بزو رحمة ብዙ የሆነ በረካ አላህ አደረገበት። እንዲሁም وجعل بينكم مودة ورحمة በመካከላችሁም ውዴታና ፍቅር አደረግን ይላል። ይህ ደግሞ إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون እዚህ ውስጥ ትዳር ውስጥ ዚዋጅ ውስጥ ኒካህ ውስጥ ታላቅ የሆነ ተአምር አለው፣ ታላቅ የሆነ ቁም ነገር አለው። ይህ ነገር ግን የሚያውቀው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ልቡን ለከፈተለት ነው። إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون النزال لم يستنتنوا سوج فوسطوا بذو تأمر ترقبت لنا
وكذلك الله سبحانه وتعالى بتكبر القرآن أنقص بليل وثامن لنا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله أقابوا إلى الله سبحانه وتعالى لوليج لبيت سبوج أيام النزالات يوجن أقابوا إلى الله سبحانه وتعالى أقابوا إن يكونوا فقراء دها أنك بيهونوا بينوراتهم من نقر أنك الله سبحانه وتعالى يغنيهم الله من فضله كرحمته كتشروته الله سبحانه وتعالى يبقى أجوال الله يسد أجوال لنا بل سبب الغنى يهبت منج يهبت سبب يبركة ينعمه يسأقى منج راسو نكاح تدارنا